الحقيقة الشعراء ذكرونا بالشقر، والشقر هو ملح القصيد. جاء عندنا مناسبة زواج جماعي وكان فيه عدد من الشعراء. بعد شوية. شعراء الشقر. يس زي كذا. فأنا بدأت أرحب. أقول مرحبا عدادي ما شبت على الأرض اللهوب. من أبين أذرف على التكميل دمعه من خديت. في حكم عبد الله أنا في سعد وابني سعد. تحت حكم الشرع ما جاء في خواطرنا عتيبة. خادم البيتين لو نباني يا أخوال النبي. رد فلاح القرقاح قال والله نعمين بي والله نعمين بيكم يا معارفنا اللهوب. النشامى يعرفون خديد لا قامت خديت. أشهد أنكم تكسبون الطايلة يا ابني سعد. كيف ممدحكم ولا جيل في محفلكم يا عتيبة. وانتم أهل الساس والنوماس وأخوال النبي. جهاز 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 جه